4 رجال. 4 رجال؟ ايه، فرد مرة، وما بستحي وما خجلانة، ما عملي شي غلط. شو هي بتوقف الدنيا على رجال واحد؟ 10 سنة زواج وما كان بدك اياه بقى؟ خلص انه ما في نصيب بيني وبينه. وكيف كيف قبل يطلق؟ حملت اغراضي ورحت على بيت اهلي. وحطيتيه تحت الامر الواقع؟ حطيته تحت الامر الواقع. طيب الثاني؟ الثاني قلتي لي اكس عليه. ايه اكس عليه شهر و10 ايام، يعني كل شيء انكشف. شهر و10 ايام؟ والله وحياة الله كل شيء انكشف قدامي. ما عنده شخصية، إذا قال بده يقرب على المرأة خميس ليلة جمعة بس. قلت له أنا يعني قبل الجمعة على مين؟ بركي أنا بدي إياك كل يوم مثلا. ايه شو بتقولي خميس ليلة جمعة؟ هو شو كان يقول لك؟ ما فهمت شو قال لك؟ كل خميس ليلة جمعة. بس ليش خميس ليلة جمعة بس؟ ما بعرف، إنه متعقد الظاهر، عنده عقدة بخميس ليلة جمعة. ايه قلت له طب بركي أنا مثلا بدي إياك قبل. قال أنا هاكي، أنا بعطل خميس ليلة جمعة بس من شغله يعني. ايه ضغوط الحياة اليومية بتأثر يمكن على العلاقة، فبقول لك نهار اللي أنا مفرس ممكن يكون أنا مرتاح. يعني هلا هو مش هالواو، يعني أنا أخذته هاك. طيب ليش أخذتيه لكن؟ ليش أخذتيه إذا ما كان عاجبك حتى خارجيا ومظهريا؟ صراحة كنت ليش؟ ليش؟ كنت بدي أخلص من كلمة لقب إنه مطلقة. أوف. شو يعني مطلقة يعني؟ شو إذا هي الوحدة مطلقة معناتها خلص يعني راحت عليها؟ فقويت أنا هون من بعد هيدا الزواج الثاني، قويت. يعني طلعتي من قصة وصمة المطلقة. يا عيني عليك. بس ما قدرتي تصلحي هيدا الوضع، يعني كانت المشكلة الأساسية بالزواج الثاني إنه خميس ليلة جمعة بس. ايه. وأنت بالمقلب الثاني شو كان بدك؟ إنه بدي إياه أنا دايماً كل يوم. كل يوم بدك ايه كل يوم. هو مرة بالجمعة. ايه وهو بده مرة بالجمعة. طيب حاولتي تتحاوروا بهالموضوع؟ حاولتي يمكن يكون في مشكل نفسي، مشكل هو كان مشكلة نفسية عنده، مشكلة عضوية لا عنده هو إياها؟ كان كبير بالعمر. ايه كان هو بصراحة كبير بالعمر. يمكن أنا قدرت الوضع هيدا، قلت يمكن عشانه كبير بالعمر، عمره 55 كان. لا 55 مش كبير بالعمر، 55 ما لا ما هو ما مبين عليه خالص يعني. يعني يمكن خميس ليلة جمعة وكتير عنده. فقمت أنا قلت له إنه ليش، إنه أنا مرتك يعني حلالك. إيه، شو كان يقول؟ بالحلال. إيه. قلت له طب إنه أنا بركي بدي إياك إنه قبل مثلا. قال أنا ما فيي، عندي إنه عنده أشغاله. ما في أو ما بده؟ ما بده. طيب كيف قبل يطلقك تاني زواج؟ ولا شيء، قعد يبكي بالمحكمة يقول لي ارجعي. ما بدي أرجع. ليش؟ عدم اكتفاء جنسي. هيدي هي. ايه. قلتي له للقاضي إنك أنت منك مكتفية. ايه هيك قلت له، قلت له خلص ما بدي إياه، أنا ما بدي إنه أتزوجه وروح صاحب عليه. كمان هيدي أنا قلتها، أنا ما بدي أتجوزه وروح صاحب عليه. طيب الزواج الثالث؟ زواج الثالث بعد قديش من الثاني قررتي ترجعي تتجوزي؟ بعد شيء تقريبا 3 سنين. كيف تعرفتي على الزواج الثالث؟ تعرفت عليه والله كنت بصيدا عم بشرب قهوة عند صحصح، إجا قعد، كيفك؟ قلت له لا من وين بتعرفني؟ هيك أنا دغري يعني، لا من وين بتعرفني؟ قال لي لا والله هيك لفتي لي نظري. متزوجة؟ قلت له أنا إيه متزوجة. لا ما حكت بمرتين. بحكيش فيها هيدي أولها. ما بدك تجي الواحد شوي شوي تقول له شو الموضوع. ايه لحتى تقدر تفوت ليه فيه. المرأة المزواج الرجل شو بينظر لها؟ إنه بينظر لها إنه هاي المرأة متزوجة كذا مرة، معناتها إنه يعني هي إنه صارت مكشوفة على كذا رجل، بيعتبروها شهوانية ومش قادرة تقعد إنه بلا رجال. بس هو مش هون الموضوع. شو الموضوع؟ ما أنت بتجربيه 5 أشهر وأول شيء بدك تجربيه بالعلاقة. يعني يا حبيبي في أمور العلاقة ما اختلفنا. إيه هيدي مهمة بالعلاقة كثير مهمة. إيه طبعاً. ولكن في أمور ثانية كمان مهمة بالعلاقة، الشراكة، التفاهم، الاحترام، المودة. صح مزبوط. إيه. فهذا اللي صار معي. شو قلتي له للثالث؟ قلت له متجوز؟ قال لي لا عزابة. انكتب الكتاب، جابني على البيت دغري هيك. ايه كان عجبك هو او كان؟ ايه هلا هو عجبني يعني. إيه؟ لقينا للزلمه منيح وما ماله شيء. قطع ال5 اشهر؟ قطع ال5 اشهر. صاروا شو بعرفني، جيب هيدي، يقول لي لا مش قادر هلا، جيب هيك، طب ساوي هيك، اعمل هيك. يقول لي ما قادر ما قادر. طب ما أنت عم بتقول عندك معك مصاري وعندك شقق وعندك قصص. إيه؟ إنه ليش هيك عم تعمل معي؟ قام قال لي ما معي، هيك يقول لي ما معي. طب هو يروح ياكل عند امه وانا اروح اكل عند مين؟ عند اختي. الثالث طلع منيح بالفرشه وطلع بخيل. والثاني؟ والثاني اكس عليه، اكس عليه بالفرشه، بس كريم بشي ثاني. والثالث؟ والثالث منيح بالفرشه بس بخيل. طيب ما سكرت معك. طيب قد ايه استمر الزواج الثالث؟ 7 اشهر. اعطيته شهرين يعني. اعطيتيه شهرين زيادة، شوف استرحام يعني؟ ايه، انه شوف اذا بيتغير. ما تغير. ما كان يتغير، لا بحلال ولا بحرام. فشو قلتي له للثالث؟ قلت له طالق طالق طالق. انت طلقتيه بالثلاثة؟ انت طلقتيه بالثلاثة؟ هيك صارت. طالق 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 قلتي له. ابدا. وقبل يطلق. وطلق. شو قلتي لهم بالمحكمة هالمرة؟ العذر الثاني عدم اكتفاء جنسي. ولا شيء، قلت لهم بخيل. ايه هيك دغري القاضي طلق؟ ايه هيك قلت له، قلت له بخيل ما بيصرف علي. دغري قبل. ايه. صار يبكي بالزاوية كمان الثالث؟ لا هيدا ما بكي. ما بكي. هيدا بيبكيش. زيت القاضي طلقك مرتين؟ ايه. زيت القاضي. نفسه. نفسه. زواج الرابع. قديش استمر؟ هلا كان في حب الأول، في 5 سنين حب بيني وبينه. ايه. كنت الدواء اللي إله أنا، كنت دواه بكل شيء، وكان رجل بكل معنى. وقبضاي. شو قبضاي يعني؟ قبضاي رجال بكل معنى. بس دخلت بيناتنا أولاد الحرام، اتطلقت منه وانخرب بيتي. مع انه يعني شو بدي اقول لك، بحبه وبموت عليه لليوم، بحبه وبموت عليه. ليه طلقتيه؟ عملوا سحر لإلي ولإله، طيرونا. مين عمل لك سحر؟ ما بعرف، ما بعرف. مين ممكن يكون يعملكم سحر؟ ناس بتكرهني. كيف لمستي انه سحر؟ يعني ليش عم بتقولي سحر؟ لانه قد تكون جزء من معتقدات الشعبية السحر. لا. وفي امور ثانية ممكن لا لا الى لا. الى الى عشان انه 5 سنين انا وياه. ايه. حب لا يوصف. شو يعني سحر؟ شو كيف اكتشفت السحر؟ ولا شيء، رحت عند شيخ قال لي عامل لك سحر. ايه. انه ما تتوفقي ولا مع اي رجال، زي ما عم بحكي. وانت صدقتي؟ هلا صدقت عشان انا بعرف انه هو السحر موجود. ايه. عرفت كيف؟ انه هو السحر موجود، في حل. ايه في حل، بس انا ما بدي اجيبه على طريقه.